L'équipe الخدمة كامل في la finition، الهضرة، الجودة والاتقان، يعني كامل في la finition. La finition هي اللي تبين الانسان est-ce que خدام ولا ماشي خدام. Bon، تبعوا معايا الفيديو خطوة بخطوه، نعرض لكم au même temps نتوما تحكموا، وما تنساوناش بالمشاركة ودعم الفيديو. هنا l'évier تاع كوزينه ما بارد ما سخون، رانا خادمينو جهة la façade، يعني جهة الطاقه. هنا راني مخرج له la tuyauterie تاع machine à laver، تجي منا من تحت ال potager، يعني تطلع ensemble مع الكوزينة صايرة دايره. وهنايا تبع معايا هنا الدوش تاعو، تجي la cabine تاع ال douche، douche ايطالي و mélangeur. لا غالب راني دايرو تما لخاطرش voie 60 sur voie 60 ما قدرتش نخدمو. هنايا lavabo simple، ما بارد ما سخون، و sèche-linge في الدوش. نروحو لل toilette، la cuvette anglaise، وراني دايرلو هنايا la douchette ما بارد، c'est pas la peine ما سخون، زيادة الناس تحب des fois تزيد عليها. نروحو نشوفو chauffage central. Chauffage central راني خادم له هنايا بال fonte. ال fonte يشد شوية سخانه وغالي au même temps. Les radiateurs toujours قلت لكم نديروهم في جهة la façade البارده. خوتي، اذا عجبكم الفيديو bien sûr ما تنساوناش بارطاجيوه وخليو خوكم يخدم على روحو وتطلع له la page ديالو. La chaudière في البالكون، راني مخرج له toujours روبيني تاع الغاز في البالكون كيما راكم تشوفوا معايا. وهذا روبيني راكم تتسائلوا علاش راني دايرو apparent يبان، هذا روبيني تاع la citerne، يعني باش كي يروح الماء عنده وين يجي يفتح الماء.